معاذ بن جبل من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقيه في الدين وقارئ للقرآن وراو للحديث النبوي، من الأنصار من بني أدى من بني جشم بن الخزرج. أسلم وهو في سن 18 سنة، وشهد بيعة العقبة الثانية، ثم شهد مع النبي صلى الله عليه وسلم المشاهد كلها، واستبقاه عليه السلام في مكة بعد فتحها ليعلم الناس القرآن ويفقههم، ثم بعثه عاملا له في اليمن بعد غزوة تبوك. وبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم شارك معاذ في الفتح الإسلامي للشام، وتوفي في الأردن في طاعون عمواس. أسلم معاذ بن جبل وعمره 18 سنة، وشهد بيعة العقبة الثانية وهو شاب لم تنبت لحيته بعد. ولما أسلم تولى معاذ مع ثعلب بن عنمة وعبد الله بن أنيس تكسير أصنام بني سلمة. ولما هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم آخى بين معاذ وعبد الله بن مسعود. وقد شهد معاذ بن جبل غزوة بدر وعمره 20 سنة أو 21 سنة، ثم شهد مع الرسول صلى الله عليه وسلم باقي المشاهد كلها. ولما فتح الرسول صلى الله عليه وسلم مكة في رمضان في السنة 8 للهجرة، استخلف عليها عتاب بن أسيد يصلي بهم، خلف معاذا يقرئهم القرآن ويفقههم في دينهم، ثم بعثه في ربيع الآخر في السنة 9 للهجرة عاملا له على بعض نواحي اليمن، ثم عاد وقد توفي الرسول صلى الله عليه وسلم فخرج إلى الشام، فشهد الفتح الإسلامي للشام وشارك في معركة اليرموك. قال محمد بن كعب القرظي في سبب خروجه إلى الشام: جمع القرآن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم 5 من الأنصار: معاذ وعبادة وأبي وأبو أيوب وأبو الدرداء. لما كان عمر كتب يزيد بن أبي سفيان إليه إن أهل الشام كثير، وقد احتاجوا إلى من يعلمهم القرآن ويفقههم، فقال: أعينوني ب3. فقالوا: هذا شيخ كبير لأبي أيوب، وهذا سقيم لأبي. فخرجت 3 إلى الشام، فقال: ابدأوا بحمص، فإذا رضيتم منهم فليخرج واحد إلى دمشق وآخر إلى فلسطين. ولما أصيب أبو عبيدة بن الجراح والي الشام في طاعون عمواس استخلف معاذ بن جبل، فماتت زوجتيه ثم ولديه، ثم مات هو في نفس الطاعون. وقيل مات وعمره بين 33 و38 سنة في الأردن في طاعون عمواس. قال أنس بن مالك: جمع القرآن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 كلهم من الأنصار: أبي بن كعب وزيد ومعاذ بن جبل وأبو زيد أحد عمومتي. وروى عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خذوا القرآن من 4: من ابن مسعود وأبي ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة. أثنى الرسول صلى الله عليه وسلم على معاذ بن جبل. وقد روى أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدها في دين الله عمر، وأصدقها حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ، وأفرضهم زيد، ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة. وقال الصنابحي أنه سمع معاذ يقول: لقيني الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا معاذ، إني لأحبك في الله. قلت:
وأنا والله يا رسول الله أحبك في الله. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: معاذ أمام العلماء يوم القيامة برتوة أو رتوتين. وقال أبو هريرة أنه سمع الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: نعم الرجل أبو بكر، نعم الرجل عمر، نعم الرجل أبو عبيدة بن الجراح، نعم الرجل أسيد بن حضير، نعم الرجل جعفر، نعم الرجل ثابت بن قيس، نعم الرجل معاذ بن جبل، نعم الرجل معاذ بن عمرو بن الجموح. كما كان معاذ بن جبل من قلة ممن سمح لهم الفتوى على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. فقال سهل بن أبي حثمة: كان الذين يفتون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 من المهاجرين: عمر وعثمان وعلي، و3 من الأنصار: أبي بن كعب ومعاذ وزيد. كما كان لمعاذ منزلته بين صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم. فعندما خطب عمر بن الخطاب الناس بالجابية قال: من أراد الفقه فليأت معاذ بن جبل. قال عبد الله بن مسعود: إن معاذ بن جبل كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. كما قال أبو إدريس الخولاني: دخلت مسجد حمص فإذا فيه نحو من 30 كهلا من الصحابة، فإذا فيهم شاب أكحل العينين براق الثنايا ساكت، فإذا امتر القوم أقبلوا عليه فسألوه، فقلت: من هذا؟ قيل: معاذ بن جبل. ووقعت محبته في قلبي